أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن. الله الله سبحان الله. وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. سبحان الله. الله الله باقری صاحب سبحان الله. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من
قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. بسم الله الرحمن الرحيم. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت. سبحان الله. اللہ اللہ سبحان اللہ. جیو قاری صاحب سبحان اللہ. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. سبحان اللہ سبحان اللہ. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة اللہ اللہ. إن الله كان لطيفا خبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. سبحان اللہ. سامل کے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ اللہ. واہ قاری صاحب سبحان اللہ. جیو. والذي
أخرج المرعى فجعله سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. سبحان اللہ. سلامت رہیں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. سبحان اللہ. اللہ اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين.